سافا بونجور ليكيب بونجور تو الموند لاباس عليك كي داير تبارك راك مشمش مشماش بالصحة ديك لا كاسكاد اللي درتي شكرا مشاش لا ما شفتهاش كامله ما شفتهاش في كاملة. انستغرام كدير داك الشيء ديال غير توجد شي توجد هذيك الصحة اختي بسلامتك فريمون بسلامتك انا كاينه في حي البهجه ما نقدرش نعاود لكم ما نقدرش نعاود لا كاسكاد لا الحاجة الوحيدة اللي نقدر نوريكم هي هذه بيان سور هادشي اللي كاين وإلا بغيتو نوريكم هذه واو هادشي اللي كاين درتي هاد بصح وإلا بغيتو نوريكم عندي انوار معتصمي يدوب لك في الصالح وي لا سي با سا سي كو البارح قلت ما كانش ينجموا نهار الاول عيط ليا ولا فاش كنعيط ليا كنعيط نسقسي مزيان على كاع داك الشيء اللي غندير مزيان زين بعبيد سافا ما تخي كتنقش تخي بيان لا ما لا انا هذوك وعدنا محيجات هو غادي نقص واحد النقيزات هو وهادشي اللي كاين قلت لك واو بازليك وي ما كاين مشكل دنيا انا اخبارك انت كتصوري اش كتصوري مدام حي البهجه حي البهجه سيت كوم اللي غادي يكون في مع الفطور في دوزيام برايم تايم في دوزيام ودرت واحد لو فيلم دراما مع اكتاروس سميتو صحاب الباك اللي غتشوفوني بواحد رمضان في رمضان اللي غادي يكون فريمون واحد المره كبيره شارفه عندها 3 الاولاد راجلها كيضربها هو طريق البخاري واو هادو التصاور اللي صيفطتو ليا الصباح نشوف كاين شي تصاور هي هادي التصاور هادو اوكي هادو كاين وحده بيغ كو هذيك على طريق البخاري شرفوك وي شرفوك في هاد التصويره هادي هادو فولار طبيعيه تقريبا كبور شايبيه تفكرني في غادي هذا تيلي فيلم في رمضان وانت في رمضان غتكوني في مسلسل في سيت كوم ديال الفطور غتكوني في ان فيلم ديال اكتاروس برافو عليك اختي الله يكون بخير حيت كنا واش وقع حيت كنا المسلسل اللي كنصور انايا كنت غنصورو مع عاوتاني سي فري ولكن قلت لهم راه ماشي حيت مثلت مع الحاجه فيما مشيت بقات تابعني تخيتي هذه بينهم هادشي اللي كاين قلت لها صافي جمعوا طوي فوالا لو ديفيلي ديالك نهار السبت الجاي يس واو مراكش هاد المره فوليبتي نو شنو فوليبتي مراكش فوليبتي كاش داكشي فوليبتي داكشي ديال لا كلاس داكشي ديال سكورا يدي ضرني الحق شكرا انا شويه شنو داكشي سي لي انفيتاسيون كون فا جبال لك نربحوا دي زوديتور هي نورمالمون ما عمري ما درتها مي هاد المره جو لو فري علاش ما درتيها حيت سي دي زيفينمون بريفي ما كنبيعش لي تيكي ما كتبيعش لي تيكي ما كيتباعوش بس سي بيان ماك اجي راه واحد ناقصين كاين ثلاثه سي 3 دو دو تري بيان بغيت تحضروا الديفيلي ديال ليلى حديوي عيطوا ل 05 30 300 مثلا du show, il y a du show. Il y a des surprises, des invités surprises. C'est vrai. Il y a des choses nouvelles et des raps. Très très bien. ما خصنيش ندير شي حاجه اللي ديجا درتها. واخا. انت الجاكيطه لابسه ديالك هذه؟ الجاكيطه ديالي انت مصوبها؟ وي. اللي واعر الجاكيطه اللي لابسه ليلى اللوغو. اللوغو ديالك. كلاس. فوالا. بحال دابا شحال كدير انت في المحل؟ باقي ما بعتهاش. صوبت الاولى درت لبستها ليا. كلاس بشحال دابا انت شرحي لي كيفاش كتصوبي الحوايج يلاه كيفاش كنصوب الحوايج حتى انا عمري ما فهمت انا لي موديليست دابا انت موديليست لا خويا انت خياطه لا خويا شنو انت انا ليلى حديوي انت ليلى حديوي لي موديليست كيفاش كديروا حيت ما نقدرش تخيلوا كيفاش شي دابا انا كانوا بحال غير كنوقف قدام الماريو ديالي كانوا بحال غنلبس عاد تصاوبوا صوب كيبدا لا بروميير شوز كتبدا من لو تيسيو ولا من الموديل دي فوا كتختار بحال دابا كتشوف هاد التيشيرت ديالك مثلا انت سامبل نقدر نشوفو ونقول علاش ما درت نزيدوش هنايا شي لعبه نزيدو هنايا شي حاجه نزيدو هنايا واحد باغ اكزومبل انا اسكو جي في ماتنون هذا التيشيرت هذا سي تري ارتستيك اسكو جي لا سي فريمون ميرسي هذا زدت واحد طاج دو دونتيفريس زدت هنايا في التيشيرت الصباح اليوم كنحك سناني جي بون سي تري بلو خاصني نفتح شويه ولا ندير هكذا فوالا تري بيان كلاس نو سي تري كلاس وي دوك انا موديليست انا تري بيان
D'ailleurs, je lance mon premier défilé. Je vais le faire moi dimanche. Toi samedi, moi dimanche. L'installation JD vendredi. Il y aura que des t-shirts avec des taches de ketchup, de moutarde, de la sauce, de la dentifrice, de كلشي. Des motifs جداد. Ouais. صافي دونك من هنا غندير واحد ستيل من هنا غتبدا باش دابا انايا غادي نحيد دوك ستيل كاموفلاج اللي فيه كاموفلاج ديك الكرات ديال الجولف ديالو غيجي ستيل واعر وي سي فغي كاينه القضيه هادي نديرو شويه كرات الجولف غنديرو شي ستيل مع ولد الكاموفلاج عرفتي اللي كيكون فيه ديك الطباعي غندير انايا واحد التيشيرت سي اون كوليكسيون كلها مطبع طبعا المرقه طبعا المرقه كاع الطباعي كامل المرقه دونتي فريز المارك شوب صوص بيارنيز صوص بيارنيز غندير كاع لي طاش كاملين كاع لي طاش اللي كنديرها في الدار غنديرهم في التيشيرتات سوبر داكشي كولوري لون الحاجه الواعره غتكون في التيشيرت هو انه ما غاديش تلبسوا مع اللي بغيتوا مع اي لون حيت يكون فيه كاع الوان وتانا في الاخر كديرها دابا في الاخر فيه ديك التمجيه بحال هكذا وتبان لي مانكان ولا شي كتقول لهم شكرا بزاف على الحضور ديالكم معنا في هذه السواغي فولوبتي غتجي ولا ما غتجيش؟ لا ما غاديش علاش؟ حيت التصوير مع انوار راه مسطي هذاك عرفتي باش كنكمل انايا مع 12 ليل كنكمل التصوير ندمك هادشي علاش ما مشيتيش؟ لا حيت انا خدامه لا انت دو بروجي الوغ اشرحي لي شنو بقى نهار السبت ان شاء الله دونك ان شاء الله نهار السبت الديفيلي غادي يبدا مع 9:11 لي زانفيتي غادي يجيو مع 8:11 تري بيان 9:11 يا بوكو يا د لومور غيكون معنا ولاس مزيان رادي امين وي با دورمير وي شكون اخر دي جي ريد سوبا غيكون حتى هو تري بيان اوكي يا دي سوربريز باش هو كيدير عنده الكوليكسيون ديالو ديال سالي وبوباي دي سان انيمي كاين شي كامل تري بيان مزيان دونك هادشي غيكون في دار السكار سوبر لو بالي دار السكار تري بون دوك الديفيلي ما دايرش غير لي كاب هاد المره ما دايرش غير لي كاب دوك بالجاكيطه لا يا اوت شوز شي حاجه عاوتاني بلو دي روب دي شوز شي كلاس شحال وقت باش خدمتي هاد لا دوزيام كوليكسيون من نوفمبر واخا هادشي كتصوبيه كتبيعيه انت سي دي فونت بريفي نو دايرها في بوتيك كازا اوكي دونك كاين بوتيك كازا فيها غير الحوايج كنتيا لا كاين حوايج ديال لي كافتون وحوايجي حتى انا واخا تري بيان شحال كتصوب كافتون اوت كوتور ما كتصوبيش بزاف نو واحد 50 بياس ماكسيموم وي سي تو سي تو دابا هادشي غالي هادشي حيت سي دي بيس اونيك ما تنبغيش المراه اللي غتاخذ من عندي ما تكونش بحال كلشي شحال تاخذي دابا في الجاكيطه دابا نشري 100 لا 100 ما عطيتش العيدميلاد ديالك ياك ما عطيتش والو ياك لا تجي عندي المراه باش نعطيها حاجه اخرى شحال بغيتي شحال لا تجي المراه اجي قيسه نوضي قيسه لا تجيني كيفاش لا كيفاش باش صاحبي جبنا الشريدو راه عندي كلشي انا كابين دي سياج شوف اجي عندي نعطيها حاجه اخرى ما كاينش عندي دابا شوف غتقيسها جاتك انت جاتك مزيره اصلا انا حيت قيسها ما جاتش قدي جاتك مزيره تجي قدها غتصوبي حتى بحالها صافي طاي مومو صافي سي بون بلو زوينه راه اللي واعر في الجاكيطه هذه واش ما عطيني شوف واش ما لابسه والو من تحت لابسه ديباردور ومزيان ديباردور مزيان ماك فراسك ستي جاكيت علاش ستي جاكيت انا نوريك ستي جاكيت الوغ اللي واعر في الجاكيطه يعجبني بزاف في الجاكيطه هو انه سي اون فيست ميوزيكال علاش ياك سي فراي لا حركي لا داكشي لا كيفاش داكشي لا بعد الخطر سي ميوزيكال عرفتي شحال ديما شتك صاحبي صافي كيفاش دير لي بيتيز واش بغيتي الجاكيطه زوينه في الحقيقه ولا كولور اللي كتعجبني بصح وحنا كاملين دابا لابسين البلو واخا تري بيان دونك غنديروا واخا واحد الوقيته غتقيسها ياك ما تقيسهاش انايا صافي سي بون صافي انت ما بقيتي تجيب الديباردور غير اليوم عاد تجي الديباردور كاع لبسي حاجه اخرى تجيب شي حاجه من الطوموبيل تجي جلابه عندك شي حاجه في الطوموبيل دابا الطوموبيل كتبان حوايج سي سور طوموبيلتك كتبان عادل مون فرير تري بيان نروحوا عادل سون فرير وي عادل
هذول اللي كيكون معاك في ستوري بزاف في انستغرام ياك كاين عادل وانس ديما معايا تري بيان اوكي شكون هو عادل هو هذا اش كيدير في الحياه c'est mon ami اللي عاد il vient d'avoir son diplôme très bien et il habite entre Paris et Casa donc entre Paris et Casa en Espagne عاد خد الام بي اي ديالو شوف لك اللي كدري قاري عافاك عنده لي لونغ وكل ام بي اي سوبر il a joué في ام بي اي مايكل جوردان tu as joué avec Michael avec tu as joué avec la NBA فوق ما كيقول لي شي واحد جا ان ام بي اي كنتخيل الباسكيت ما عرفتش علاش ما كنتخيلش ياك لا ما كنتخيلش حاجه اخرى ولا جا ام بي اي اون فينانس مع جوردان هذه اللي كتخيل ياك فوق ما كيقول لي شي واحد j'habite entre écoute entre Paris et Casa bah tu es en Espagne t'habites en Espagne en fait parce que c'est ce qui est entre Paris et Casa t'habites à Madrid شوف لو 5 مي داير عاوتاني نوض ديفيلي في كازا هاد المره مي درتو مع واحد اون اوتر مارك ماروكان تري كوني اللي معروفه باللباس تراديسيونيل وهاد لا مارك هادي رسمت لها اون كوليكسيون très bien donc j'ai dessiné une collection pour cette marque وان شاء الله le 5 mai غنديروا le défilé ديال sa marque et لي كرياسيون ديالك la création ديالي معها très bien tu t'amuses beaucoup فهادشي j'adore انا كون كان ما عنديش زعما فريمون الوقت جو كخوا كون مشيت بعيد اكثر من هادشي اللي دايره انا باسكو في لا كرياسيون فريمون خصك تجيك ليدي خصك تمشي تصوبها et des fois كيجوني les idées moi je peux pas les faire parce que الوقت لا parce que je suis en tournage ou là parce que je suis là ou là très bien مثلا لا فيست كتلبسي مثلا بنتي مصوبه ياك دو ا زد سي كوا لا ديفيرونس انتر اون اوت فيست اللي نلقاها في بلاصه اخرى شنو هو الفرق سي التيسيو وهاد لي مانش اللي درت فيهم هاد لي بتيت بيرل بحال هكايا ديك اللعيبات et puis parce que j'ai jamais vu une veste comme ça pailletée واخا ولكن انت واش صوبتي البايتي ولا شريتيها بايتي لا شريتو بايتي شريتيها بايتي دي فوا خصك تشوف لو تيسيو خصك تختار منه شي حاجه سي سا لو بلو دور سي كوم سي تو برون اون فوي بلانش وخصك تخرج منها ان ديسان ولا سي كوم اون طوال دونك ماشي كتصوبي هاد اللعيبات شريتيها بحال هكذا وزدتي فيها اللعيبات التويشيات ديالك انت نو جي اشتي التيسيو شنو التيسيو توب هكاك شريتيها توب موزونه ما شريتيهاش مصوبه لا لا دونك شريتي التوب اش من توب هذا موزونه الموزونه لي سكان لو كوا لي سكان الموزونه شي بعيد علينا ترى راني جاهل في هذا الميدان الموزونه دابا يسحب لك دابا انت اون فيست وعاد لبتاتها انا سحب لي لا مشيت صوبتي انت الفيستا كامله بي وي وي كان توب هكاك هذا كان توب شريتي توب السلام عليكم شي ضرب عمر شريت ضرب عمر كتشري ضرب عمر وكتشري لا دوبلور كتشري السنسله كتشري هذا تفصل وتخيط شريتي ضرب عمر وي سي فري تحيه للناس ديال درب عمر كيديروا لي الثمن زوين على ذكر لي كاسكاد وعلى ذكر ضرب عمر هذا واحد كان يدير كاسكاد واحد النهار بغى يدير واحد الكاسكاد عنده تقريبا شي 20 متر فهمتي غيتلاح مع 20 متر بغى الحبل مشى يشري ديال 20 متر مشى ضرب عمر مشى واحد السي السلام عليكم بخير اش اخبارك سيدي لاباس عليك بخير اهلا السي انت ولد فلان من فلان هذا بخير الحمد لله قال لي الله يخليك خصني واحد 20 متر والله يسكر غير 20 متر من ذاك الكابل راك عارف اللي كينقزوا به المسائل عطاني 20 متر وعطاه مسائل عطاه الكابل ديالو مشى السيد نقز مات الله طاح وصل الارض طاح اي شو كيقلبوا على السبب شنو وقع شو عند السيد اللي باع عليه الكابل قال ليه شريف شنو وقع في هذا الحبل هذا الكابل اللي بعتي السيد قال لي حيت ولد صاحبي زدتو واحد 5 متر الله فيه وكنا البارح فاش درت لا كاسكاد سولت السيد مول الماتريال قلت لي بعد ما شريتي الماتريال ماشي صاحبك ياك ما صاحبك الا كان صاحبك ما نقش اخويا شي ما غادي ما غاديش طرات لي هاد الخلعه فاش درت فور بويار جزيره الكنز وفاش قالوا لي غادي تلاحي من ديك لواحد لا بلانش شديت واحد الخلعه تنقول واش تي سور ياك متاكد صحيح كتشد ديك الخلعه فريمون ولكن انت عندك مع لي فورت سونساسيون ولا جادور لي فورت سونساسيون باراشوت درتيه وي ديجا في وي مانيفيك برافو شنو الاحساس ديالك في بعد فاش طلعت الفوق فاش كنت طالعه كنت ترونكيل كيقولوا لي الضبابه وانا نقول ناري درتها بصح وصافي فاش تلحيت وهذيك ديال لا كورد حتى هي درتها ديك اللعبه ديال صافي مشيت صافي قلت لها ليها واش بدلت حيت كيقول انه الباراشوتيزم هاد لي زيكسبيريونس التجارب اللي قويه كتبدل واحد في الحياه في النظره للحياه واش بصح بدلت كنتي هاد الباراشوت الحبال هادشي كامل سوا تو لا با جو بونس ستادير
انا بعدا بيرسونالمون بور موا سي سوا عندك الزعامه من الاول وسوا ما عندكش ماشي حيت درت لو سو اون باراشوت كعاد ولات عندي الزعامه اكثر نو. لا حيت انا عندي واحد السيد صاحبي كبير شويه واش كبير وكان مشى عند واحد السيد اللي ضرب عمر والله ضرب عمر بالله ديك اسلام الناس اللي ضرب عمر سيدي ميسيون سبيسيال ضرب عمر واحد السيد صاحبي مشى عند واحد تما كبيع ويشري كيبيع وكيشري ويا كيبيع عليه السلعه. واحد النهار قال لي يلاه معايا قال لي غندير الباراشوت جيت نقز معايا قال لي لا انا داكشي ما عنديش معاه خليني داكشي خليني ترونكيل انا بخير. قال لا والله بغيت تمشي معايا بالله تمديك معايا غنمشيو لحد نوض لحد نزوم وراك نمشيو. مشى داه هذاك السيد اللي تعرض عليه كان تاجر على قد الحال. فاش مشى دار الباراشوت ونقز ولا لو ريسك مابقاش عنده مابقاش كيضرب الحساب لو ريسك زعما حيت كان هو بيع وشري ديال على قد الحال. لا هذه ما نشريهاش هاد السلعه ما تمشاش ليا واقيلا ما غاتخش ما تباعش. ولا السيد ولا ترفح ولا كيغامر ترفع السيد بالباراشوت. ايوا فوالا بوتيت هو ديفلوبات عنده هذاك لو غو دو ريسك. معلوم. واش انت ترفعتي لا نقول واحد القضيه ماشي معناتها انه اي واحد يمشي يدير باراشوت غادي يترفع فهمتي. دابا انت بمور هاد لاكاسكات شنو طرا لك؟ انا صراحه شنو الاحساس؟ انا صراحه الاحساس ديالي احساس قوي. البارح شفت واحد اللقطه صعيبه بزاف. ما قلتيش لهم بغيت نعاود؟ درتها 5 مرات ليلى اصلا معاوده دوك عاودتها بزمن. درتها 5 مرات ليلى. انا في الوقت سمعوني نديرها 2 مرات ساعه درت 5 مرات ما كاين مشكل ما بيناتناش. قلت انوار معتصم قلت لي ما بيناتناش 3 4 5 ما بيناتناش اخويا. واش ديتك الخلعه فاش طلعتي؟ الاحساس هو انه كتحس انت باقي دارك رجليك اون بلوس. معلوم. انا كتحس الاحساس كتحس الاحساس انه كاميكاز انه انت بوحدك انت وسيدي ربي صافي. عاد شوف الاحساس كطلع لفوق واحد الوقيته كطلع لفوق شحال لكم واش كيوقع كطلع لفوق الفوق كاين غير انت وسيدي ربي وصافي هادشي اللي كاين. خاصك تلاح ما كتندمش ديك اللحظه. هذوك الناس الاخرين لا رجليك كيترعدوا كلشي كيوقع لك كيبان لك الناس كاملين لتحت صغيرين كلشي صغير والشيطان وكتسمع داك الريح بشويه ديال لا انا حيت مع البارح كان ريح مجد. دونك ما سمعتي بشويه. لا البارح كطلع الفوق مع الريح قد ما طلعتي قد ما كيتجهد. البارح طلعت واحد الوقيته سي كوم سا يعني تزاد الخطر. سنحين وخصنا نشوفوك هاد المومون رمضان ان شاء الله. رمضان ان شاء الله غادي تشوفي رمضان ان شاء الله. انا فرحان بزاف حيت درت هاد لاكاسكاد بالذكور يونس واعر بزاف تخي بون ايكيب. فرح عجبو الحال عجبتو مي زعمتي هو اللي زعمني وصراحه هو اللي زعمني كيهضر معاك مزيان كي زعم مزيان. فاش طلعت الفوق واحد الوقيته كان واحد الوقيته فاش طلعت الفوق وكان خاصني نشد مزيان عاد فهمت علاش يونس بالذكور عنده يديك داك عنده البراك عاد فهمت والله لا فهمت عاد البارح فهمت علاش الناس كيمشيو يترينيو في لاصال عاد البارح فهمت لاصال. دابا غادي نربحوا لي زانفيتاسيون ولا لا؟ غادي نربحوا لي زانفيتاسيون عيطوا 035 300 300 غادي نربحوا لي زانفيتاسيون. كاين 3 الناس اللي غيربحوا لي زانفيتاسيون باش تمشيو لمراكش. وي الوغ ايفينمون كلاس فولوبتي رافائيل قماري وي كاش فولوبتي عيطوا 035 300 300 غادي تعيطوا غادي تقول لنا فولوبتي صافي قلت فولوبتي عجباتك غادي يربحوا لي تيكي ديالهم يحضروا مع ما بغاو. غنشوف الانفيتاسيون كيفاش دايره كلاس هذاك الشيء باين. وي اوكي كارطون زوين. Attends, ça c'est du vrai papier. Non, c'est du 25 grammages, ça non. Putain, t'aurais dû venir me voir, je t'aurais fait 35 au même prix. C'est un très beau papier. Là, franchement, c'est pas cool quoi, c'est c'est Ahmed Guessous qui l'a fait, attention. Très bien, bah c'est Ahmed Guessous. علاش الزرق والاحمر؟ Parce que c'est mes codes couleurs de la collection. OK. Très bien. Il y a beaucoup de rouge et du bleu. Les Hadioui ont le plaisir. Ah ouais. De vous inviter. Ah oui, tu vois, tu fais que juge. Leïla ou Hadioui. OK, monsieur, madame Leïla et monsieur Hadioui ont le plaisir de vous inviter à découvrir la collection LH Printemps-Été 2018. Le samedi 28 avril 2018 au Palais d'Art Soukar, Marrakech, par de 20h30, présentation de l'invitation obligatoire. Obligatoire. Ah ouais, bien sûr, parce que c'est une soirée privée, c'est normal. Aïto, adroma les Hadioui et خذوا les invitations ديالكم شكون تقولها. عندي واحد la maîtresse de cérémonie. Ah ouais. C'est la surprise. C'est vrai. Ah là, parce que je connais. Ah ouais. Ah oui, c'est quoi? C'est. Ça fait moins Mais c'est. Attends, mais c'est une maîtresse. Maîtresse de cérémonie. Attends.
سي ميتريس اللي كانت عندك في سي بي نو في ابتدائي هذه عاد عرفتها اللي كانت في تحضيري غير اللي قرات في تحضيري سي ميتريس سي ميتريس كي كانت تكوني اللي كتقدم الشو اللي غتقدم الشو سي ان سوربريز سي فغي وعاد نجي مغربيه لافتر دايره مع لي 5 ستار الشعبي اه وي تري بيان بلاتي لا ميتريس نرجعوا لا ميتريس مغربيه وي ممثله كابيت ان فرانس مغربيه كابيت ان فرانس ما تلقاش اه وي ولكن شي حاجه خطيره جدا صحيح الله يكون بالخير لا امين الله يكون بالخير عيطوا لي على حدي 035 300 قول لي اش كتسمعي شنو الموسيقى كتسمعي انت دابا سيري هو عزيزه عليا الاغنيه هذه سيري عجبتني بزاف واعره بزاف تخي واعره تحيه لفناير وي بسلام لهم سيري فناير نتشوفوا صوزاري ونعيشوا غير في الصهاري يا سيري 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 نفسي قدك واتي بعدي يا والله ما ندي يا سيري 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 كنتي معاهم في كافتون لا كلا كافتون اسماء منوار وبهاوي وي سيتي مانيفيك هذا موك صعيب تا موك صعيب اكزاكت مي كافتون العام سبيسيال ياك غير حيت كان الجو ما كان بارد مي سينون فريمون داز مانيفيك لا مي سبيسيال من حيت كان زوين شتي البوديوم ان 3 دي وي مانيفيك كان تيدير لابسه واحد القفطان واعر هادشي لبستي شي حوايج باسكو لو تيم سيتي كوا سيتي تريبو لا سيتي ليتني اي كانوا ملبسيني بحال لا بوبي روس ديك اللعيبه اللي بحال اون روب بلانش وداروا لي هذاك الكرو تروك سور لا تيت ما نعاودلكش شحال كان ثقيل ولا تخين ديغيغ واو تنقول دابا تخيل دابا اسماء منور مورايا تصدم ما تشوفنيش وتصدم عليا صافي فاش تلاقيتها قالت لي شتي انا كنحدا قالت حاضيه قالت لي جلايلك السكسي لابسه واعره بزاف الي دي مانيفيك حتى ديك لا بلو موف وهذيك اللي فيها الطربوش تري بيان لا فيرت كلها ديال سميتها امينه بوصيري سيتي فريمون تري جولي سي توب دابا انت كديري كديفيلي صباحيات كدي ستاك كديفيلي ياك كديري صباحيات بعقل لا مود نيت كتمثلي اش كدير اخر كتصوبي لا كوليكسيون ديالك حتى هي كنمثل كتمثلي ما قلتها كتمثلي شنو اخر عاوتاني كندير مامون كدير باي انت مامون صافي صافي غدا نغني لكم طلق لوطوتون ما تقدري تغني نجرب جربي عيطه داوديه هذيك مشيت بعيد ياك لا غادي تمشي انت مشي واخا تمشي دابا الصوت ديالي يسمح ولا ما يسمحش بان لكم لا حاتم واش يسمع ولا ما يسمعش لا يسمح ياك انت مع الجروب اش كاين وداك الشيء لا يسمح ندير معكم شي ديو زيدينا مره شي جايه حاجه زيدينا شي شويه غني لنا فناير فوالا زيدي شي حاجه لا ما نقدرش ندير داك سيري شي اغنيه عزيزه عليك لا خصني نغني شي خربيقه ديالي بحال ديك دي سوكو كيبقى يعاود نفس لا ريبليك خصني ندير انا سوكو فرحان هاوي يا اختي فرحان هاوي خصني ندير شي اغنيه كتبقى تعاود كلمه واحده فاكر وحده كتعاود صافي شي كده نقلب على شي كلمه ونبقى نعاودها صافي خصني الريتم خصني نلقى لو ريتم واخا قوالك ان شاء الله هذا عيطوا لشي بروديكتور باش تعرفني راه كنصنت لك مومو ميرسي بابا جو سي سوكو مع ايغفي رونار وداك الشيء كامل انا عارف انايا Allez Momo, donne plus وي Encore ايغفي شتي لا فيديو ديالو مع حاتم عمور شتا شي يقول ناري لامبيونس لا شتا انا واحد الله العظيم اش واحد اللبسه عاوتاني عاوتاني بلاتي فين كان هو فين كان هو هذا الويكاند كان في مراكش لا كان حضر شي ماتش فين كان هو ماشيش دور مع واحد الجروب دور عليهم كنمشي يلعبوا تما ودور عطاهم 100 درهم عطاهم واحد 100 درهم ما عرفتش ما غرم عليهم واحد الجروب خو عليه تقارب شفتك فين واحد الماتش كان شي ماتش ديال الفوت ماتش كره حضر ليه هو جاو عنده الجروب ديال المدينه ضاروا به بركان
بداو عليه فوالا ما هضرش بركان كتلعب بركان كتلعب ميرسي بوكو بركان كان تماك جادور ان انا كي مونفوي بركان جي دي بركان ما دي واقيلا فرانشمون سي توب واقيلا المهم دور معاهم بحال مشيت واحد القهوه معروفه قهوه ب 26 درهم فهمتي ديجا كتقول او وي خصها تكون سخونه لا قهوه ب 26 درهم باين هادو اللي تيقيدوا سميتك في الكاس اييه اي دوك وي يقول لي وانا نقول ليه قرفه قلت له واش كاين قلت له قرا حتى غندير قرفه جبنينه قرفه قلت لي قرفه قال لي اسمح لي تقاده ياك الفلوس تقاده قال لي الا بغيتي خذ الحلقه شكلاط المقبله شفت الشكلاط الى الحلقه وانا المقبله نخمم مزيان قلت بلاتي هاد القهوه شحال خلصت انا ب 26 درهم اوكي ما راه 26 درهم نسيت روح لي بشحال داير 3 درهم زيد يلاه حيد طران شحال بقى 23 درهم شري واحد شويه القهوه شحال كاع شي جدران القهوه ولكن ما كتكونش بحال ديال القهوه ديالهم لا معسره نو جو غنشري قهوه غنشري الشكلاط غنشري حليب غنشري اللي بغيت انا اللي كندير الكالكول اللي كان كيدير بابا الله يرحمه الله فاش يرحمه كنا براش كنا كنمشيو لديك البلاصه اللي كنبغيو ناكلوها الساندويتش هذاك اللي معروفه معلوم نحسبها لك كيقول لنا صافا با واش تمشي نشري لك انا ديك الثمن كيلو ديال الكفته كيلو ديال الكفته والقرعه ديال الكوكا والخبز وداكشي وحنا براش حنا براش كنبكيو كتحل تشوفي الحال من بعد كيدينا ناكلو الراس وي صافي هادشي اللي غندير غنشري هادشي كامل ترونكيل صوب هادشي كامل وهذيك القهوه اللي مشيت لها هي اللي تقاده هي دابا اللي تقاده صافي ما كاينش تقاده بغا ندوزوك الناس يربحوا لي انفيتاسيون بور des soirées de super trucs. Pourquoi les mecs dans la mode ils parlent comme ça? C'est quoi انا ما كنتش بحال هكا ما كنتش انا بحال هكا Ouais super. الاغلبيه وي غادي نطلب لك واحد الحاجه دير انا اليوم نخليك اوكي بليز ما هي اوكي بليز انا نطلب من دابا الشيء بليز نطلب انت ديرها المية واخا الا بغيتي لا ناقصه صاحبتنا هنا ما كاينش مريضه مسكينه انايس ضربت في رجليها Elle a pas fait de cascade, mais ضربت في رجليها. Bisous Anaïs. Elle a fait une cascade, c'est droge. مسكينه. C'est ça la cascade. Elle est sympa, elle est sympa. Elle est très sympa, ouais. Donc نسلموا عليها بزاف انايس ومسكينه عندها immobilisation. Immobilisation. فاطمه الزهراء. Oui, bonjour. لاباس عليك بخير صحيحه لاباس Ça va, bonjour à toi Momo, bonjour à Leïla, bonjour à toute l'équipe. Toi tu vas assister toi parce que تهضري ديال la mode لا علاقة مع la mode بالحق j'aime beaucoup ce que Leïla Hadioui fait. Merci. Mis à part dans le côté zama cap et tout ce qui est mode, c'est aussi dans le côté la diversité de ce que tu fais. Merci ma chérie. Voilà. C'est touchant. Donc j'admire beaucoup en tant que femme. Merci. Et je vous souhaite vraiment tout le succès du monde. Bah Fatima Zahra, hâte de te voir et نتلاقاو إن شاء الله le 28 samedi 28. Merci beaucoup. Merci beaucoup. J'ai hâte. Bien sûr que Ranji من كذا نتلاقاو معك. Bien sûr. Bravo. Volupté. Cash, volupté. اش بغيت نفهم هاد اللعبه ديال فولوبتي اختارها دابا انا شنو دابا درتها وانا كنسمعها مرات كنسمع بحال هكا كنسمع فولوبتي هي فهمتي سكوا فولوبتي ما فهمتش فولوبتي شنو هي لا فولوبتي لو سونس ديالها شي حاجه عامره شي حاجه سوفت اي بيل ان ميم طون انا صراحه كنقول فولوبتي كنخمم في سميتو دانون Voluptueux. On va dire yaourt, merci beaucoup. Yaourt, pardon. Pas de souci, pas de problème. Voilà, retrouver la définition de volupté. Ça veut dire quoi vif plaisir d'essence. Ouais, activer l'essence. ما كملتيش entre parenthèses. On va voir avec le volupté. Plaisir moral ou esthétique. Ok, très bien, c'est ça le volupté. واخا. ولا بصحتك ما تبزالها بصحة راها. هاك هاكي خذي انفيتاسيون ديالك هاك يلا شد ارى يلا صافي يلا خذ يلا مزيان شتي ليلى باقي كتقلبي على فولوبتي عجبتك فولوبتي ياك عجبني لونتر بارونتيز عجبك واحد انت مشغول هذه مات عثمان صباح الخير صباح عثمان كي داير سيدي بخير الحمد لله الله يحفظك كي داير مزيان اش خفاك ليلى كي دايره بخير كلشي بخير اخويا
ويضرب على ليلى، هضر معاها خويا عثمان. ليلى انا عندي مادام ملي فان ديالك، انا سمعت لانفيتاسيون وانا نشارك باش تلقى باش تشوفك مادام، وان شاء الله غنجيو من اكادير ونجيو عندكم ان شاء الله. افيك بليزير، مرحبا بكم ونحضروا معكم ان شاء الله. مرحبا خويا، مرحبا سلم عليها. هذا هو الحب ماما، الحب pour sa femme il fait ça tu as vu. الحب هذا الحب انتوما ديال ايدغاجون نحطكم ثلاثه انت فاطمه الزهراء ان شاء الله قدام. بيان سور والله ما تجلسون قدام. الله اذا جيتي شكيطه لا مود لا فولو بيتي لا والو دابا. مادام تبعت كاين فولو بيليتي دابا. لا غندير سبيسيال ايدغاج. هضر معاك بربي والله ما تجلسون قدام تخسر معاك بالله. والله ترى حبست هادشي كامل دابا بالرب معبود. داك الشيء عيط لا شتا مش عرفتي صحتك اخويا عثمان. مريم بونجور صافا اش اخبارك لاباس عليك؟ صافا تري بيان اي فو؟ الحمد لله كلشي بخير الحمد لله. ولكن باس سمحي انا سمحي لي عثمان. نعم راه هي دابا قلت لها والله ما تجلس تكون قدام، ولكن انت والله ما تمشي نتايا. لا جاي الله يهدي عندك. يلا شكرا عثمان اخويا، تعرف راسك. مريم صافا ونيم بخير؟ وي بونجور صافا الحمد لله. تهضري مع ليلى؟ صافا تري بيان. وي بغيت نهضر مع ليلى. سالو صافا بونجور ليلى. اخبارك؟ صافا لاباس عليك؟ كلشي مزيان الحمد لله. حبيبه انا جو سوي اون غروند فان دو توا. ميرسي ما شيري. كتعجبيني بزاف تبارك الله عليك، وكتشرفينا كوم دي في ماروكان. الله يحفظك حبيبه ميرسي بوكو. وغزاله انا كنشوفك بزاف كتجي عندنا ليكول ديالنا بلا ما نقول سميه. ليكول ديالاش ليكول عشام. ايوا فوالا بغيت نقول واش ديال هنا ولا هنا فوالا كل سيكتور. وتبارك الله عليك راكي غزاله انت كاينه في مراكش ولا ستيل ديال وي في مراكش. ايوا صافي بس بيان دوك فوالا دو بيرسون قلبي على ما تجي. ميرسي بيزو ما شيري. طري بيان دابا بحال انفيتاسيون دوزو الجاكيطه. شحال عندي من مانكان؟ شمن طاي هذيك شمن طاي؟ شوف 20 مانكان sur podium. J'ai fait un casting dernièrement sur Marrakech, où il y a 20 mannequins, vraiment très très belles, des filles débutantes. Et je me suis dit pourquoi je vais pas donner la chance à. Parce que dès maintenant, les commentaires, les messages, des filles, vraiment, elles ont du potentiel. Très bien. Je me suis dit voilà, et si on faisait pas un nouveau casting, ودرت لهم كاستينغ ولقيتهم وتحيه لهم وجي عاد لي فوار كاملين. سوبر. داكشي علاش ليلى جاتي بشيه جيتيني. صافي انا قربت نشد لا روتريت، خصني نخلي لا غوليف. جيتيني في صميم الموضوع دابا. هادشي اللي كنت باغي ندير معاك انايا، كنت باغي ندير معاك تعلمينا نديفيليو حتى هنايا. الطالون كيفاش خاص الطالون؟ لابسه الطالون انت؟ لابسه الطالون واخا انا غندير بحال انا ما نقدرش. انا غندير بحال لابس الطالون بحال صافي مزيانه. دوك نوضي علمينا كيفاش نديرو الديفيلي الديفيلي د لا مود. كات ووك ياك سميتها؟ شنو هي؟ كات ووك قطيطه زعما غادا سي الكات ووك. وي المشيشه. اوكي سا مارش. يا احسن موسيقى باش ديري لنا الديمونستراسيون ليلى هي واخا كيفاش؟ ندير شي موسيقى. اشرحي لنا بعدا في الميكرو، اشرحي لنا شنو هما الخطوات خصنا نديرو بهم. اش كتقولي انت لي مانكان ديالك؟ الوغ خصنا نعرفوا بان بوغ ديفيلي خصنا نتمشاو افيك دي تالون او ويكونوا ماشي كومبونسي، يكونوا رقاق. هذوك التالونات اللي كيكونوا كومبونسي فيهم لي تالون لارج سي با لا ميم ديمارش بهم بحال ان تالون بحال هذا. واخا تالون ايغوي. اوكي تري بيان. Du coup, فاش كتلبس ان تالون بحال هكاياك ديجا لا سيلويت ديالك خصها تكون دروات، ما خصهاش تكون هكا، ما خصكش تمشى دايرها، تكون قاد، خصك تدفع لي زيبول اون اغيير تهز راسك الفوق اي تو دوا فيكسي ان بوين جامي تشوف الناس، حيت كاينين دي مانكان كيخرجوا في البوديوم كيبقى يحنزوا شكون هما لي زانفيتي كيديروها. والله شتو جا باغا تدبر على راسك ديرها شكون اللي جا الوغ كو فاش كتخرج للبوديوم خصك تمشي افيك ان بوين تو فيكس ان بوين وكتبقى تابعو حتى كتوصل لديك لو بوين اللي بغيتي. تري بيان. يبقى البوين ديالنا هو الكاميرا وانا فوالا واخا زيد. ايوا دونك كتمشي ما تديرش يديك، كاينين اللي كيبقاو غير كيديروا بيديهم هكا ما اليدين تزوج بزاف. خصك تمشي سور دو توا et tu dois te dire dans ta tête que c'est toi la plus belle de toutes de cette soirée. Comme c'est le catwalk, tu te dis miaou.
صافي هادشي اللي كاين صافي اللي كاين سي تو ولكن شفتهم تيحطوا لهم واحد الكتوبه فوق داكشي درتي مخد طلونسيف هادشي ديال ياك درت مخد المخد ديالها درت لي كوسان ولي زي شارب لي زي شارب شتي خصني ما نشوفهم كرياسيون وي سي سا كرياسيون ريزون دابا غدير ولا دير دي فيلم مخد هذا مناعس Donc voilà, vraiment, et bien sûr, pour être mannequin, ça doit être propre surtout, parce que. Je te jure, Momo, pendant le casting que j'ai eu chez Benat, elle sentait sous les bras, et je trouve que ça. Mais je ne sais pas un mannequin, ou tu connais fait que. Je suis désolée, parce que c'est quoi le but? À la base, on est des cintres, si tu veux, c'est pour mettre en valeur un vêtement. Et du coup, parce que tu دلوقتي علاقه انت لا mais on dit ça au milieu d'un an. علاقات كنتو مع علاقات Genre on est des cintres, on doit porter on doit mettre en valeur le vêtement. شحال هادشي علاقه بحال في الدار يا سلام كان يعلق ولكن الشروط ديال البنات عطاهم شحال الماريو تلقى لك الشروط اللي كتهضر لا مية سكتو شنو قلتي لا مية شروط اختيار العريضات نفسهم اللي كيتختار بهم حتى العريضين الاولاد الولاد c'est plutôt est-ce qu'il dégage quelque chose ou pas واش عنده la carrure ou pas واش le regard ديالو est-ce qu'il est pas des fois تيكونوا bêtes عندهم un regard bête c'est dur toi mais calme-toi قديمه في هذا الدومين هي السيده ما كاينش دابا انا عندي انا مانكا ماشي مانكا لا انت دوز ها دوز سا باس كاراباس سورتو دابا مع البرونزاج سا باس بيباس سا باس بيباس تشيكاس ها تشيكاس اوكي تري بيان انا عندي واحد لا سبيسيتي ما كايناش عندك انت باسكو انا كنعرف ندير du défilé sur place. Je fais du défilé sur place. Je te jure. Défilé sur place. Un petit peu de problème. بغيتي ندير ديفيلي سور بلاص الجديد شي احسن موسيقى دابا الديفيلي شتيني قبيله باش ندير لك الديفيلي وما شتينيش لا بات وقفي دابا ما بقيتش بغيت نوقف شنو زعما انت كتحكم ولا شنو زعما هنايا الصباح مشيت شوف الصباح مشيت لاباتيسري وجبت لك داك اللعيبات للدراري كاملين داكشي ما عنيناش دخلت الباتيسري كنسمع واحد كيغوت على وحده هذاك اللي فيه ويقول لها حماره ناري وانا نغوت وانا نتعصب قلت له مالك اخويا قال لي جا دخلي سوق راسك ما عرفاش المشكل بيني وبينها قلت له ولكن هنا ما تقولش لا حماره قلت له دابا غتخرج ولا غادي دابا نوريك الوجه ديالي لا ولا ما قلتيش لا ما قلتلوش الوجه ديالي ما قلت لي واحد الطريقه فريمون تعصب ما كاينش شي مغربي كيتخاصم يقول لك خويا واش نهضر معاك 10 كلمات تكرم ولا غادي نوريك الوجه ديالي لا ولكن عرفتي شنو je peux pas te dire شنو قلت ليه مي فريمون عرفتي شنو كلشي تخلع اللي كانوا تمايا تعصبت جاتني حقره باسكو فريمون حقر على واحد الطريقه دو مانيير فوالا سي با كول دونك ماشي تبقى تحقر علينا حنا هنايا حيت زعما واش درتي معاه في الاخر كي كملتيها معاه جات مول سيكوريتي خرجوا حيت صحيحه انت يدو يعرف انت راه كبره مع الدراري انا برا كبره مع الدراري وفهمتي وكبره مجيره كبره داكشي ديال عندك حدا راسك انا صحابك مانكا وداك الشيء ولا زي الشاخ والتخربيق ولا شي تقول تحقر السيوط والله تضربك شي تصرفيقه برب المعبود تدوخ على القبله فين جات والله العظيم اصلا غير الهضره ديالها غتبدل ما بقاش كيسير لو بيا اون فيت جوردي لي كاب ماما وحق الله العظيم اصحابي انت بالله والله العظيم اصحابي عندها واحد لاباس خطيره في الحلقه والله شوف اخويا ماما والله الا تخلعت بالله وحق الله العظيم تشوف فيا والله راه لي هضرات الشباب راه لي لكم الدراري والله العظيم الا سحب لي شي حاجه دخلت لي هنايا حيت كنشوفك انت ما كتهضرش وكتسمع شفت فيك انت ما كتهضرش نتايا هذا ما كيهضرش قلت لك ما دخلنا شي واحد في الراديو دخلنا شي واحد باغي نربح لافيطاسيون خويا ماما واش انت ولي كتكون في اطار راديو لحظه نقدر نمثل شي ان رول بحال هكا ديجا جو لي في جيمري بيان لو ريفير يلا نديرو شي حاجه نديرو شي حاجه كاين حتى مشكل انا ندير الراجل وانت دير المراه واخا يلا يلا تفضلي يلا سير 3 2 1 شنو نديرو سين امبروفيزاسيون على اكسيون سير يلا سير مومو اش غدير دابا ما سميتيش مومو انا راه لاعبين دور انا بنت وانت راجل سعيد عجبتك التسميه سعيد لا انت سعيد وانا ولا انا سعيد اها انت شكون هو فاتحه انا فاتحه يلا سير اجا منيره صافي مشات منيره
واش تسالي الشو ديالك تمشي ونضربوا شي قهوه؟ لا سعيد اسمح لي ما نقدرش. شوف منيره راه فريمون اختي راه كتعجبيني. سعيد هضر معاك برك عليا صافي عليك كنتي بصحتي. فين كنتي وانتي؟ غزالو فين؟ جاوبني يا منيره جاوبني. بعد مني كنحبك. بعد مني ما كتحبني ما كنحبك. منيره راه عندي واحد العشق فيك. سعيد كنحبك يا منيره. وديك النهار فاش كنتي مع اخرى شكون هي هذيك الاخرى كنتي معاها؟ ديك واحد ليلى حتيوي. كتخوني مع ليلى حتيوي ياك؟ هذيك السلطه في العياقه بزاف. قلت لك فيها قلت لك فيها العياقه هذيك الشيء ديالها ديال زعما حكا. ولكن انت هي الحب الاخير. بعد مني بعد مني. تلاقينا نصدي الحب الاخير. شنو هو؟ اش كنا باغيين نديرو؟ كنا باغيين يهضروا معاك انت على قبل الديفيلي قبل هذا الشيء كديري قبل المسائل. دابا الجاكيت عطيتي السيده الجاكيت ما عطيتيش الجاكيت. هاك اختي هاك الجاكيت تجي قدك. اجي قدها قيسي صافي بحال غاديني واخا صافي قيس يلا قيس. وما وراتناش كيفاش الديفيلي. صدور عندي بدلوا عيالات ومشي. هذيك تعرف هذه اللقطه بلاتي واش عقلت يا حاتم على هذه اللقطه اللي كيديروا دابا هما فاش كنا صغار كنتي كتكون انت مع ام ديالك وخالتك وداك الشيء جالس في العائله دور وجهك يقبل العيالات. سير جيب شي قاعد الماء والله العظيم كانت عين كتخرج لك هنا. تخوازيام هي كانت هذه كنت معاك. ايوا وكدير كنت ديما كدير واحد لافانس مازال ما سالاوش. وانت تعطل كيسحب لك ترى سالاو كدور هنا. مازال اسمحوا لي جاتك واعره هذيك. اوه هشام ما درتيش انت. هشام ما دارش. هادي ديال شي صواغي مزيانه. شاخ باي ماليفيك. تري تري بيان. صافي بصحتها نقولوا بصحتها. واش بصحتها؟ دوري لا بصحتها. ماك شكون بحالك جيتي بجاكيت خرجتي بالطيور مالك شكون بحالك؟ جيتي زرقاء خرجتي شيبيه شكون بحالك؟ انا لا كلاس لا كلاس صحاب صحتك صحاب. وي وانا فيستا جات معاك واعره بزاف. انت اي حاجه لبستيها تجي معاك. اكزاكتومون وي غلاديتي انت غلاديتي. لا غلاديتي لا غلاديتي لا هذا واخا جلسي اخر نسات حنا عندنا ايميسيون خلاص حنا انا ما عرفتش كنديروا هنا حنا جالسين دايرين رونديفو اجتماع وكان دور عيالك دور تيبدل الحوايج خلي السيده الجاكيت خلي الجاكيت كاينش لا الجاكيت تنعاود نصوب لواحده اخرى ديالها نجيب لكم هنايا. ما بغيتيش صوره نوا غتجي واحد. نوا غادي تجي واحد. وي هذيك كتجي جلسوا شو مالك ريد؟ علاش قلتي لي غلاديت؟ شباب جيتيني غلاديتي. اللي دريتيني في راسي. نرجع للموضوع المهم. لا ما عاد جيتيني غلاديتي. انا صراحه انا خوك. الجين عندي لارج ديشيري. لا الجين لارج ديشيري. شوف راه شحال هادي ما درت سبور صافي. صافي دوك الصراحه شحال هادي ما ترينيتي. جي با بري دو بوكو بوتيتر. نو شويه واحد شويه كي جاتك راه شويه ثاني مع انت ما تبقاش تعرف حيت كتشوفها كل نهار فهمتي. انا نقول انا صراحه تنقول لك اختي ياك اجمعي راسك مجموع اجمعي راسك بركه من شتي واش كيديروا في شتي بركه من الماكله راه غير وكتاكل لي تورناج كتكونسومي راه مينيموم 3 لتر تجري النهار كامل خصها 3 لتر هذيك كتكونسومي خصنا ناكل. هذه راه كاسه رباط مينيموم 600 درهم ليسونس. Leïla, bon courage pour samedi. Merci. Inch'Allah يكون خير. Merci beaucoup. الله يعاونك pour samedi. Et bon courage هادشي كامل اللي كديري التمثيل لابود les défilés هادشي كامل اللي كديري الله يكملك بالخير. C'est très très bien. Merci beaucoup. Moi je suis fier de toi, je suis content pour toi. Thank you bro. وفيك واحد الحاجه اللي واعره زوينه بزاف اللي كتعجبني بزاف هي الكالم ديالك. واحد الكالم كالم اولمبيك فهمتيني. فعندنا واحد الجمله مفضله ديال ليلى حديوي هي كتقول لك ايوا ما مكتسباش ما فيهاش صافي ما فيهاش والله الا حسن ياك ما كتعصبش ما كتخلقش. ايوا نقول لك علاش نتقلقوا. خير راه شوف اون في اون سول فوا دون لا في وشوف انا بغيت ندير j'ai envie de parler de Wim Dahmani qui était une amie et بقات فيا وتعزيه الحاره العائله ديالها وكاع لي فان ديالها.
c'était une fille spontanée qui était naïve qui était هذا و tout d'un coup عرفتي تصدمت انا فريمون تنقول باقا صغيره اكسيتيرا بون خاص الواحد يقول الله يرحم البنادم ولا ما يبقاش غير عرفتي في لي كومونتير البارح كو جي ريسو دو جونغ واش دي نوبتك عقبالك انت عرفتي راه دي جون يسون فريمون شطربي د لا تيت كاين الحيوانات فريمون زعما عندهم فيسبوك عندهم انستغرام داكشي ديال شي حوايج عليها خايبه صافي ماتت الله يرحمها باغي شنو زعما سالا الله يرحمها هي كانت معايا في الشو راه تقدر هذيك السيده اللي فريمون تكون دايره الخير هي بوحدها مع الناس اللي اوتور ديل ما تعرفش شنو كاين دونك tout ça pour te dire il faut rester دائما المكتاب اللي ما مكتابش توجور ريستي بوزيتيف انا ديما تنقول ريستي بوزيتيف ما نبقاوش دائما نشوفوا الحاجه الخايبه دائما اللي ربي داس علينا باب تنقول بان ما فيهاش الخير ويحل بيبان اخرين وحنا خصنا نعرفوا نختاروا اين باب ماشي حيت صافي سي لا ميرد خصني نزيد نغرق راسي انا في لا ميرد بالعكس خصني دائما نهز راسي ونهز الناس اللي معايا اللي كنبغي وكنقدموا التعازي ديالنا لعائله وئام الرحماني هي كانت معايا في الشو انا عندي واحد السوفينير معها زوين بزاف الشو اللي كدوز معاها كان واحد الحلقه كنت تفرجت فيها وكانت عجبها بزاف حنا كان جات عندنا جات عندنا الصباحيات اللي تي جونتي كم تو فرحانه لابسه قفطان وداك الشيء سي مانيفيك اي والله يرحمها يرحم الجميع يلا خليكم انا الاذاعات شكرا لك بزاف ليلى بيزو بغيت انا بغيت ندير معاك واحد سميتو باش ندير معاك واحد فهمتي النشاط وشاط positive vibes. Yeah. Parce que moi je te vois bien avec la mode. انا عجبتني واحد بغيت اون شونس. ولكن قاد المالح. اين وحده؟ لا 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 لا. انت رجعتي لا لا لا. كتعجبني. ندوزو يسق معايا السيد مسكر. انا خصني بالضحك ديك النهار معاك في لا راديو قال لي je dois tout ça à une seule personne parce que moi je remercie les gens qui m'ont aidé. سعيد مسكر. شكرا بزاف راك متبعه انت ديما انا معاك انا نتغادجو تنسطي معاك ولكن شي سيلونسيوز je suis merde 19 avril je suis pas né le 19 avril 61 دوماج راه غادي نوريك لا فيديو ديال كوثر تبعتيها فاش خدات الموتور لا ما شفتهاش هذه راه كنت في شي تورناج واخا غادي نوري لك عجبك الحال عرفتي علاش حيت لقى شنو هو انا وكوثر اللي بحثت الموتور وتشرى السكوتر ديالها والمسائل ديالها تشراو ليها والكاسك بالسونس ديالو بكل شيء كانت مع عبد العظيم اللي في مراكش المراسل كان معاها كيعطيها الموتور لقيتها اللي قلت لها واش بغيتي تقولي قاد ويخرج من اللور واو وي يلا il est trop fort لا توب سيتي تري بيزو قاد بصحه بصحتها بصحتها لا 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 كتعجبك هذه انت سي لا دانس دو لا جوا شكرا لله حدي ويخليكم معنا En ce jour d'été, quand nos regards se sont croisés, un vent d'amour m'a fait chavirer. C'est là que notre histoire est née. La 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 la. Allez, viens saute à son cou.